السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة بقى الفيديو مختلف كده شوية عن الفيديوهات اللي احنا بنعملها، عشان الفيديو ده اوردر اتطلب مني بصراحة ان انا اعمل عشاء عروسة، بس عشاء بقى مختلف شوية. طبعا هو مش في يوم الفرح، يعني بعد الفرح بكام يوم. فعملت بقى فيديو كده يعني حلقة خاصة للسي فود. عايزة اقول لكم الفيديو ده فيه حاجات مهمة جدا ممكن ترجعوا لها. وهقول لكم بقى ازاي نعمل سمك سنجاري يطلع طعمه حلو، وسمك مقلي، وكمان هنعمل رز صيادية. وعايزه اقول لكم كمان هنعمل شويه بقى شوربه جمبري تحفه. ويعني بقى يعني حاجات كتير كده بقى، وسلطه بابا غنوج وبتنجان كده مقلي، وازاي نحشيه بقى بطريقه حلوه. يعني شويه حاجات كتير كده هتعجبكم ان شاء الله جدا. بس تابعوا الفيديو بقى كده، وادعوا طبعا العروسه ربنا يهنيها يا رب ويفرحها هي وكل بنات المسلمين. اللهم امين. تعالوا بقى نبدا الفيديو بتاعنا ونصلي على سيدنا محمد عليه الصلاه والسلام، ونسمي الله ونبدا الفيديو بتاعنا. في البداية كده ابتديت ان انا اجيب في الخلاط بقى، أو في الكبة بتاعتي، ابتدي ان انا انزل بقى شوية خضار. عندي فلفل الوان، فلفل اخضر، حزمة كده من البقدونس والكزبرة، وطماطم. ماشي طبعا على حسب بقى الكمية، بس انا طبعا زودت لان هي دي بقى الملك كل الحاجات اللي احنا هنعملها دلوقتي. وبعد كده قشرت بقى كده راسين توم كده حلوين، وكل ده هنحطه في الكبة، وهنحط عليه بقى معلقة من الكمون. طبعا انا عاملة كمية لان انا عاملة كذا حاجة خلاص. وبعد كده عايزه اقول لكم دي هنستخدمها في حاجات كتير، بس هنبدأ ان احنا نصنفها نزود عليها حاجات تانية على حسب طبعا كل حاجة هنستخدمها فيها. هفهمكم دلوقتي في الفيديو احنا شغالين. المهم بقى هنحط عليها معلقة الكمون ومعلقة الملح ومعلقة من الكزبرة، الكزبرة الناشفة. خلاص دي الحاجات الأساسية. وبعد كده هننزل عليهم بعصير ليمون، نزود عصير الليمون شوية، يعني حوالي كده ليمونتين تلاتة كده يكونوا كبار. وبعد كده ناخد بقى الكلام ده كله في الكبة ونضربه نفرمه كده شوية. بعد ما يتفرم بقى معايا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، بصوا بقى عامل ازاي. هناخد بقى الخلطة الجميلة دي كده. عايزة اقول لكم ريحتها يعني حلوة قوي، من غير ما نحط عليها بقى بقية الاضافات. يعني هناخد بقى جزء من الخلطة دي، تمام، وهنحطها في فولة. يعني هناخد بقى يعني مش نص الكمية كده، طبعا على حسب طبعا الحاجات اللي انتوا هتعملوها. طبعا دي الباقي ده بقى هنسيبه للسمك، بس هنزود عليه اضافات تانية مهمة جدا، وهتقلب بقى طعم السمك، هتوديه في حتة تانية. بس الشوية اللي احنا طلعناهم دول هنعملهم للبتنجان المقلي. مخلي البتنجان مقلي كده طعمه بيبقى حلو جدا. بس الاول هنضيف عليهم حاجة بس كده صغيرة. الخلطة الجميلة دي بعد ما عملناها هنضيف عليها ايه بقى؟ تعالوا نشوف بقى هنضيف عليها ايه. هنجيب معانا معلقة من هريسة الشطة، اللي هي المعلقة الصغيرة، طبعا الناس اللي بتحب الحاجة السبايسي. معلقة صغيرة من هريسة الشطة، ونديها تقليبة كده، تمام، بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. كده بقت الخلطة عندي جاهزة، نركنها بقى على جنب. تمام. تعالوا بقى نجيب البتنجان بتاعنا، البتنجان اللي هو الطويل ده، اللي هو الاسود. كل ما البتنجان طبعا بيبقى صابح كده وفريش، بيبقى طبعا طعمه حلو، وبتبقى البتنجانه بتلمع كده، ما بتبقاش بقى مرره. فنجيب البتنجان اللي هو ايه، يبقى لونه بيلمع كده ويكون حلو. وبعد كده نبتدي ان احنا نفتحه من النص، نشيل بس القمع بتاعه لفوق ده، ونفتحه من النص فتحه كده، بس ما نوصلش بقى بالسكينه لفوق، يعني لا لفوق ولا لتحت، نفتح بس النص كده القلب بتاعها، عشان طبعا تفضل محتفظة بالحشوة جواها. ناخد بالنا عشان طبعا تفضل الحشوة جواها وما تقعش منها. فنحاول على قد ما نقدر نخلي الطرفين دول ماسكين البتنجانة عشان الحشوه تفضل جوه. هنعمل بقى الكميه بتاعتي كلها بنفس الشكل ده، الفتحه دي. وبعد كده طبعا انا غاسله البتنجان كويس جدا، شطفاه كويس قوي. وبعد كده تعالوا بقى ناخد بقى عندي بتنجانه كده كوبي. هنبتدي ان احنا برضو نجيب البتنجانه نغسلها، وبعدين هنبدا ان احنا نشكها كده من الجناب كده، نديها كده نغزتين ثلاثه، وبعدين بحطها انا بقى على العين بتاعه البوتاجاز وبنشويها شويه عادي خالص. تعالوا بس الاول الخلطه بتاعتي دي انا نسيت احط عليها حاجه مهمه جدا، وهو الخل. بنحط عليها معلقه كده من الخل، لان طبعا يعني اي بتنجان كده الخل بيديله طعم تاني، بيوديه في حته تانية. وعلى النار بقى، في طاسه على النار، بنجيب البتنجان بتاعنا ونبتدي ان احنا نحطه في زيت طبعا يكون سخن، ونبتدي ان احنا نقليه. هبتدي ان انا اقليه بقى لحد ما ياخد اللون اللي هو الاحمر ده كده. تحسوا ان الحروف بتاعته اللي احنا فاتحينها دي، الفتحات بتاعتها بدات ان هي تلون معاكوا وتاخد اللون الاحمر، لان هو طبعا عشان اسود مش هتبقوا عارفين تحددوا قوي. بس اول ما هتحسوا بقى ان الراس بتاعته البيضه دي
اتحمرت واخدت اللون الاحمر اهو. نبدا ان احنا نقلب فيه بقى شمال ويمين كده، شايفين؟ وبدا بقى يتفتح شويه اكتر، وبدا اللون طبعا يتغير معايا. بفضل اقلب فيه بقى واسيبه بقى على النار لحد ما يتحمر خالص. ماشي. ده البتنجان بتاعنا. انا بادئه بس بالحاجات السهله كده والحاجات اللي هي تفتح النفس، عشان هندخل بقى في التقيل بعد كده. شايفين بقى اللون بقى بدا يبقى لونه ذهبي ازاي؟ شايفين بقى اللون الجميل ده يحمر كده معايا؟ كده بقى جاهز عندي. هنبتدي ان احنا بقى نخرجه كده، نجيب المصفى بتاعتي او اي حاجه كده ونبتدي ان احنا نخرجه عليها عشان ينزل بقى بواقي الزيت بتاعته. خلاص كده بقى جاهز عندي اهو. شايفين بقى؟ نبدا ان احنا نخرج البتنجان بتاعي كده. اول ما نحط ايدينا عليه كده هتحسوا ان هو استوى بقى خالص وبقى يعني طيب جدا. نخرجه بقى على اي طبق كده ونسيبه بقى يهدى شويه. اهم حاجه ان احنا نسيبه يبرد شويه عشان طبعا يعني نعرف نحشيه، بس مش هنسيبه يبرد قوي. ناخد بالنا من الحاجه دي لانه لما يبرد قوي عارفين لما الحاجه بتبقى سخنه وبنيجي نحط عليها الخضار بتشرب طعم الخضار اكتر من الحاجه بتبقى بارده. فبرضه لازم يبقى سخن شويه، بس يعني على الاقل نقدر نتحكم فيه. وبعدين انا كده كده مش همسكه طبعا بايدي، بالمعلقه بس، وهنبدا ان احنا نحشي. فعادي ممكن نشتغل فيه وهو يكون سخن شويه. خلاص نحط بقى الحشوه بتاعتنا. وبعد كده عايزه اقول لكم حاجه برضو، ان احنا لازم ندوق الملح شويه، لان ممكن نزود شويه ملح على المخلل، لان المخلل بيحتاج ملح سنه صغيره زياده. خلاص ده طبعا البواقي اللي فضل كده معلقه من اللي احنا عملناه ده. المعلقه دي بقى هناخدها كده زي ما هي، وهنحط عليها بقى. بص عايزه اقول لكم ان هو زي ما قلت لكم فعلا ان ده الملك بتاع الوصفات كلها، شويه الخضار اللي احنا ضربناهم دول الاول. بعد كده بقى هنحط عليهم ايه بقى؟ نحط عليهم معلقه كبيره من الطحينه. خلاص. وبعد كده هننزل عليهم، حطيت كده معلقتين كده من الطحينه، وبعد كده هننزل عليهم بشويه من الزيت. خلاص نقلب بقى الكلام ده كده مع بعض. وبعدين طبعا لو محتاجين ان احنا نحط شويه ملح ممكن نزود شويه ملح. وبعد كده جبت البتنجانه بتاعتي بعد ما اتشوت. طبعا البتنجانه دي ابتديت ان انا اقلبها على النار شمال ويمين كده لحد ما استوت بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. هنسيبها بس برضو تهدى شويه، مش عايزاها برضو تبرد. يعني برضو انا بحب البتنجان يطلع من النار كده، لو تاخدوا بالكم هو لسه بصوا فيه بخار ازاي. انا بحب بقى احطه وهو كده عشان بياخد من طعم الخضار افضل بكتير من ان هو يبرد. وببتدي ان انا بقى بالسكينه كده ابتدي ان انا اقطعه واعصر عليه نص ليمونه كده بالشكل ده، عشان طبعا ما يسودش معايا ويدينا طعم حلو. وناخد بقى البتنجان بتاعنا ونبتدي ان احنا ننزل بقى في البوله بالحاجات دي كلها. نديله بقى تقليبه كويسه كده. شايفين هو بقى البتنجان مستوي جدا؟ بصوا الجمال بقى. يعني عايزه اقول لكم بابا غنوج من الاخر احلى من اللي احنا بناكله في اي مطعم بره. بس شايفين بقى الجمال؟ بس كده. عايزين تحطوا بقى عليه ممكن نحط عليه شويه من الخضره لو انتوا حابين، بس هو كده كده يعني الخضره بتبقى مضروبه جوه الخضار. بس يعني لو حابين ان انتوا تحطوا شويه على الوش كده بيدي تزينوه بيها مفيش مشكله. ولو حابين انتوا برضو تحطوا عليه هريسه شطه تزودوه انه يبقى سبايسي برضو مفيش مشكله، حاجه ترجع لكم. بس هو كده تمام. تعالوا بقى هنا. انا جبت طبق اللي هو السي فود ده، بس بصراحه ما عجبنيش خالص، لانه كان فيه الجندفل كتير، وفي نفس الوقت كنت حاسه ان ريحته ما كانش زي الفريش كده. فالمهم جبت بقى ربع كيلو كده من الجمبري، وابتديت ان انا اشيل القشر بتاعه او احطه برضو ازوده عليه. وهنسيب بقى جزء سليم كده. انا جايبه نص كيلو، يعني بقى ربع كيلو لينا وربع كيلو للعروسه. المهم يعني جبت بقى النص كيلو اللي هو السليم ده ومع القشر، وهنبتدي ان احنا نعمل بيه الاول شويه شوربه. دي شوربه جمبري عادي جدا من غير ما هنحط عليها كريمه. يعني انا عامله في الفيديو ده شوربه بالكريمه وشوربه من غير كريمه. فتعالوا نعمل شويه شوربه كده، شوربه سي فود من غير كريمه. هنبتدي ان احنا نحط شويه من الزيت وبعدين مكعب من الزبده. وتعالوا بقى نحط بقى بصلايه وثلاث فصوص كده توم صغيرين او فصين كبار. ونبدا بقى ان احنا نقلب بقى الكلام ده كله مع بعض كده على النار شويه. اول ما نحس ان ريحه التوم بقى ابتدت تطلع هي والبصل كده، ننزل بقى بالجمبري بتاعي. وعايزه اقول لكم ان وانا بعمل الخطوه دي انا حاطه كده مشغله الكاتل او حاطه براده على النار، اي حاجه كده سخنه، ميه سخنه جنبي. ليه بقى؟ لان انا مش هزود ميه ساقعه خالص، وعشان طبعا ما تاخدش سوا والجمبري يشد منكم. الجمبري مش بياخد تسويه خالص، مجرد بس ما لونه كده يتغير بيبقى استوى خلاص. هناخد بقى نديله تقليبه كده كويسه. ماشي على نار عاليه، اهم حاجه النار تكون عاليه، لان كل ما هيقعد زي ما قلت لكم على النار كتير هيبدا ان هو يشد معاكم. خلاص يعني بياخدش بالظبط 10 دقايق على النار. اول ما يبدا بقى يتشوح معايا بالشكل ده، خلاص بدا ان هو يتشوح اهوت.
اللون بدأ يتغير، اول ما بيتحط على النار اللون بيتغير على طول يعني. نديله تقليبه بقى كده بالشكل ده. طبعا البصله بقى ريحتها طلعت مع فص الثوم، عامله شغل حلو قوي مع الجمبري. خلاص زي ما قلت لكم بقى، القشر بتاع الجمبري ده ممكن ما يعني تجيبوا بس الجمبري وتشيلوا القشر، وبعد كده اعملوا بالقشر بس شوربه. مش لازم ان انتوا تعملوا الجمبري سليم، لو انتوا عايزين تعملوه بقى بالشوربه اللي هي كريمه بالكريمه. خلاص بعد كده بقى جبت الميه السخنه بتاعه المغليه، زي ما قلت لكم لازم تبقى سخنه. شايفين اول ما بحطها على النار خلاص بتغلي على طول مع الجمبري. ننزل بقى على الجمبري بالشكل ده. خلاص معليه النار، اهم حاجه ان انا اكون معليه النار. خلاص وننزل بقى ونأديها تقليبه. تعالوا بقى نضيف شويه اضافات صغيره جدا بس هتدي طعم بقى رهيب. عندي بقى هنا طبق فيه شويه كرات، وبعدين حزمه كده من البقدونس او الكرفس، وبعد كده جزرة، وبعدين طماطمايه، وبعدين شوية من الفلفل الاخضر كده، ونقطع كل ده كده مع بعض ونديله بقى تقليبة وبعدين نعصر بس نص ليمونة صغيرة. مش هنزود ليمون، ونحط القشرة بتاعت نص الليمونة، لان لو القشرة بتاعت نص الليمونة دي بتديها برضو مزازة حلوة كده، وبتخلي الشوربة بتاعتك طعمها حلو قوي. هنسيبها بقى تغلي على النار زي ما قلت لكم كده 10 دقايق بالكتير. خلاص ويبقى طبعا مش هننسى بقى شوية الملح بتوعنا، اهم حاجة كده معلقة الملح. خلاص وبعدين نحط برضو شوية من الكمون وشوية من الكزبرة، مش اكتر من كده يعني. ما تحاولوش بقى تزودوا اكتر من كده، مش هنحط اكتر من كده. نص معلقة بس من الكمون او اقل من نص المعلقة، لان الكمون من الحاجات اللي بتمرر في الاكل. فنديله بقى تقليبة كده ونسيبهم بقى على النار شوية. شايفين بقى اللون اتغير وبقى شكلهم عامل ازاي. خلاص كده هنسيبه بقى على النار على جنب كده شويه. وتعالوا بقى اول ما بمجرد ما هيغلي معايا، انا اهم حاجه مزودت بس الشوربه بتاعتي شويه، لان انا طبعا عايزه من الشوربه دي. هنحط بس الكابوريايه دي كده هنا برضو تستوي معاهم. وبعد كده لان طبعا الحاجات اللي احنا جايبينها السيفود التاني ده مش بياخد تسويه قوي يعني، هتلاقوه مجرد ما هنحطه على النار خلاص هنشيله. فانا قلت هسوي الكابوريا هنا. هنديها بقى تقليبه كده مع بعض ونسيبهم بقى يغلوا على النار شويه. وتعالوا بقى كده نعمل شوربه السيفود بتاعتنا. في حله بقى على النار حطيت بقى مكعب من الزبده. اهم حاجه بقى يكون مكعب من الزبده، يكون مكعب حلو كده من الزبده. نسيحه بقى على النار. تعالوا نعمل بقى الشوربه اللي هي السيفود بالكريمه. خلاص وعلى فكره ممكن هقول لكم برضو ان انتوا لو مش عايزين تعملوا كريمه هقول لكم ايه البديل بتاع الكريمه. تعالوا بقى هنحط على النار الزبدة كده، وسبتها بقى على النار كده، مش هنسيبها قوي عشان ما تتحرقش برضو معايا وتاخد لون. نفس بقى البصلايه الصغيره وفصين التوم اللي احنا حطيناهم بقى في الشوربه الاولانيه هنحطهم هنا برضو. ننزل برضو في الشوربه دي بفصين التوم والبصلايه الصغيره. مش هنزود، مش هحط اكتر من كده في الشوربه دي يعني، هو ده بس اللي انا هحطه في الشوربه دي. فمش هنزود، هتبقى حاجه صغيره، لان انا عايزه الشوربه دي ما احسش فيها ان فيها اي حاجه يعني. عارفين يبقى تحسوا ان انتوا بتشربوا شوربه كده ما فيهاش اي حاجه. خلاص يعني كل النكهات الشوربه التانية حطيناها في الشوربه التانية. خلاص هنقلب بقى كده على النار لحد ما يبدأ ان هو ياخد يعني مش هياخد لون بس يطلع ريحة، بس يطلع ريحة تكون ريحة البصل والثوم يطلعوا كده. ننزل بقى عليهم عشان طبعا دي شوربة هتبقى بيضة شوية. فنبدأ ان احنا بقى ايه، ما نغمقش بقى البصل ولا نحمره، لا هو بس بيطلع ريحة وخلاص. بعد كده بقى ناخد السيفود بتاعنا، اي بقى سيفود عندك ونحطه. بس انا عملت غلطة يعني، بلاش ان انتوا تعملوها. قطعت الكابوريا وحطيتها معاهم. الكابوريا من الحاجات اللي هي ما بتاخدش سوا اصلا، فالمفروض لو انت هتستخدمي كابوريا خلي الكابوريا دي اخر حاجه. خلاص يبقى خلاص وانت بتطفي النار كده حطي الكابوريا، لان الكابوريا من الحاجات اللي زي ما قلت لكم في ثانيه بتستوي، يمكن اسرع من الجمبري كمان. بس انا طبعا حطيتها معاهم فكانت يعني اتفصصت كده من بعض. قلبت بقى الحاجات دي وبعدين جبت بقى بقية الحاجات اللي هي ايه، قلبت الجندفلي وبعدين جبت بقية الحاجات بقى اللي هي السمك الفيليه والجمبري، وهنديله تقليبة كده. خلاص مش هنسيبه على النار طبعا يعني ايه يتعمل قوي. اول ما يبدأ ياخد اللون معايا كده بالشكل ده، طبعا انا معليه النار اهم حاجة. هنبدأ بقى ان احنا ناخد من الشوربة او شوربة السيفود اللي احنا عاملينها التانية. بصوا الكابوريا عملت ازاي، بصوا عملت ازاي، اتفصصت معايا خالص. المهم هنجيب بقى
الشوربه اللي احنا عاملينها دي، نبتدي ان احنا نصفيها بقى وناخد منها هنحط هنا. مش هنضيف بقى اي اضافات تانية، لان كل النكهات زي ما قلت لكم موجوده في الشوربه التانية اللي هي شوربه السفود اللي احنا عاملينها بقشر الجمبري او بالجمبري. اي حاجه بقى انتوا عاملينها بيها، نسيبها نحط بقى وهي برضو بتغلي وتكون سخنه. اهم حاجه كل الحاجات دي ما ينفعش ان احنا نحط على الجمبري او على اي حاجه تكون ساقعه، ميه ساقعه، او لازم كل حاجه تبقى سخنه عشان يستوي معاكم بسرعه وما يشدش. هننزل بقى بالشوربه بتاعتي بالشكل ده. بصوا الجمال بقى كده بقى. يعني مش هنحاول نزود قوي، تبقى كده يعني ايه يا دوب تغطي كده الحاجات بتاعتي بالشكل ده كده. وبعد كده تعالوا بقى نسيبها بقى تغلي غلوة، وبعد ما غليت غلوة هنحط بقى عليها علبة الكريمة بتاعتي. قبل ما ننزل بس بالكريمة، انا بحب ان انا احط نص معلقة صغيرة من الصلصة، يعني بتدي لون بقى كده، ولا هو لون الاوف وايت ولا اللون اللي هو يعني لون بينك كده بيبقى حلو. ونجيب بقى علبة الكريمة بتاعتي، ولو ما عندكيش كريمة هتحطي نص كوباية من الحليب ومعلقة بس عليها من الدقيق، ونقلبهم كده مع بعض ونحطهم في الشوربة بتاعتي. هتدينا قوام حلو وفي نفس الوقت هتدي طعم حلو جدا. ولو عندك ممكن ان انت تعملي حاجة تانية، ان انت تجيبي كوباية الحليب، ولو عندك شوية من وش اللبن او القشطة بتجيبيهم مع الحليب معلقتين كده وتربيهم كويس جدا، هيعملك احلى كريمة. وتنزلي بقى على السيفود بتاعك بيديله طعم حلو جدا مع برضو معلقة من الدقيق. نزلت بقى بعلبة الكريمة بتاعتي، لان طبعا الكريمة بيبقى سعرها غالي جدا، بس دي بقى عروسة فقلنا مش هنستخسر فيها طبعا، وبالهنا والشفا طبعا. المهم بقى نزلنا بقى كل علبة الكريمة كلها، وبعدين نديها بقى تقليبة. ولو حسينا بقى ان هي احتاجت شوية ملح ممكن نضيف شوية ملح. المهم بقى بعد كده هنجيب شوية من الشبت، يعني نص حزمة كده هنحط شبت على شوية بقدونس خلاص، او كزبرة او يعني اي خضار عندكم. المهم اهم حاجة الشبت، لان الشبت هو اللي اساسي. يعني ناخد كده نص حزمة نشكلها، وبعد كده في الاخر بقى نسيب شوية الخضرة دول ياخدوا يدوا كده مع بعض. وزي ما قلت لكم لو محتاجين شوية ملح نضيف شوية ملح. وطبعا مش هننسى ان احنا نحط شوية من الفلفل الاسود. طبعا في الفلفل الابيض، هو المفروض ان احنا نحط فلفل ابيض بس ما كانش عندي، فانا حطيت بس رشه صغيره من الفلفل الاسود. مش هنزود قوي، هو كده كده مش هيبان بس هيديله برضو نكهه حلوه. ورشه صغيره من الكمون، مش هنزود اكتر من كده اي توابل او اي بهارات تانية. خلاص كده بقت الشوربه جاهزه عندي، وما شاء الله طعمها حلو جدا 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 بجد، لازم تجربوها ان شاء الله هتعجبكم جدا. المهم بقى كده خلصنا بقى شوربة السفود بتاعتي كده خلاص، ما نزودهاش بقى على النار خالص كده، نطفي بقى عليها ونركنها بقى على جنب على التسخين على الاكل على طول. تعالوا بقى نعمل بعد كده بقى ندخل بقى على السمك بقى السنجاري. نيجي بقى للسمك السنجاري، عايزه اقول لكم هعمل لكم شويه سمك حلوين جدا وفيهم سر كده وتركايه صغيره، لو عملتوها هتعجبكم جدا. انا جبت طماطم وبصل وجزر وفلفل. اهم حاجه نقطع كل ده شرايح ما عدا بس الجزر هنبشره بالمبشره كده، نبشر الجزر. وعندي بقى التتبيله اللي احنا كنا عاملينها دي في اول الفيديو شايفينها، هي دي بقى هناخدها كده، ناخد منها معلقتين ونحطهم على الخضار بتاعي. تمام. وننزل بقى على الخضار، وممكن نزود الخضار ده شوية برضو من الملح، لان طبعا هتحسوا ان هو عادب شوية. وطبعا يفضل ان احنا بايدينا كده نبتدي ان احنا نفركه كده كويس، عشان طبعا البصل والخضار ده ياخد من التتبيلة شوية. خلاص اهم حاجة ان احنا نقلب كويس جدا وندخل كده التتبيلة في كل الخضار بتاعنا. وزي ما قلت لكم لو حسيتوا ان هي محتاجة شوية ملح ممكن نضيف عليها شوية من الملح. بعد كده بعد ما قلبتها بقى كويس، بعد كده عندي انا زودت فعلا شوية ملح، وبعد كده عندي بقى هنقلبها. وبعد كده تعالوا بقى نعمل السمك بتاعنا. بصوا انا جبت بقى السمك، جبته طبعا الراجل بتاع السمك، وابتديت ان انا بس قلت له يفتح لي الظهر، لان بصراحه مش بعرف افتح السمك ظهر السمك، فهو فتحه لي طبعا. وبعدين ابتديت ان انا بقى اجيبه واحط عليه اغسله كويس واحط عليه ليمون وملح. اهم حاجه نحط ليمون وملح ونركنه شويه، ده بيقلل جدا من زفارة اي سمك بتجيبوه. بعد كده نشطفه قبل ما نيجي نستخدمه. خلاص بعد كده بقى تعالوا بقى نعمل السمك بتاعي السنجاري. نعمله بقى نجيب له ورق الفويل كده ونبتدي ان احنا نقفله بقى او نعمله زي ما بنشتريه كده. انا بجيب بقى ورق الالومنيوم الاول، وبعد كده هنبتدي ان احنا ناخد ورقتين نحطهم فوق بعض. اهم حاجه طبعا عشان يبقى ايه ما تتقطعش مننا الورق، انا بحط ورقتين كده على قد طبعا طول السمكيه كده
بجيب بقى الفويل بتاعي، وبحب ان انا برضه احط ورق زبدة، لان طبعا زي ما انتوا عارفين ما ينفعش ان احنا نحط ورق الفويل على طول، فبحب ان انا برضه اجيب ورق الزبدة كده عليها ونحطها بقى بالشكل ده. خلاص. وبعد كده نبتدي ان احنا بقى من الحروف كده بتاعه الورق، ونبتدي ان احنا نكشكش كده الورقة بالشكل ده اهو، ونعمله بقى على شكل مركب كده بالشكل ده. بصوا نقفله بقى كويس جدا، ونحاول ان احنا بقى من فوق كده بصوا نخليه بقى ايه على شكل يعني 8 كده، حرف رقم 8. بصوا بالشكل ده، يعني ما نقفلهوش مربع، لا هنقفله ايه بالشكل ده كده. نقفل بس الجناب على قد عرض السمكية. خلاص. ومن فوق بقى نقفله يعني بصوا بقى هنعمل ايه. نحاول ان احنا من تحت نخليه رفيع للديل، ومن فوق يبقى ايه عريض شوية. خلاص. يبقى واخد شكل ايه يعني شكل السمكية بالشكل ده كده اهو. من فوق بقى هنعمله برضو يبقى عريض عن تحت، لان تحت الديل طبعا مبقاش زي فوق. بالشكل ده قفلناه وعملنا له كده حواف، عشان طبعا لو في اي سوائل نزلت من السمكة ما تطلعش بره القارب ده. بصوا الشكل ده هو ده المطلوب. بعد ما قفلته كده بقى هنجيب بقى الحشوة بتاعتي اللي احنا عاملينها الاول. الخضار اللي احنا عاملينه ده نجيب الخضار ونبتدي ان احنا نحطه تحت. بس الاول هنجيب شوية زيت بس، هو المفروض كنا حطينا برضو شوية زيت على الخلطة بتاعتي، شوية الخضار بس هنحط شوية زيت تحت كده برضو عشان بقى الخضار ما يلزقش ولا حاجة. وبعد كده ننزل بالخضار بتاعنا. انا نسيت بقى ان انا احط على الخضار ده شويه خضره، فانا حطيت عليه بقى شويه من الخضره برضو، اي بقدونس بقى كزبره اي خضره عندكم، شويه شبت برضو. الشبت بيدي بقى ريحه حلوه جدا وطعم حلو قوي لاي سمك. نحط بقى شويه الخضار ده تحت، وبعد كده نجيب بقى السمك بتاعنا. انا شاطفه بقى السمكه كويس وعصرت عليها شويه من الليمون كده، وهنجيبها بقى نفردها على الخضار بتاعي كده بالطريقه دي. اهم حاجه نوقف بس الحروف كده اهو. وتعالوا بقى للخلطة بتاعتي اللي احنا شايلينها دي كده، ظبطتها على قد بقى السمكية. تعالوا بقى نركنها بقى على جنب كده، ناخدها على جنب ونيجي بقى للخلطة بتاعتي. الخلطة بقى هنزود عليها ايه بقى، اقول لكم بقى الاضافات اللي بتقلب طعم السمك السنجاري بتاعك. هنجيب بقى عندي الخلطة دي هنحط فيها اهم حاجة بقى شوية من الزيت، مش هننسى بقى الزيت، وشوية من الصلصة، معلقة من الصلصة. اهم حاجة معلقة من الصلصة كده، يعني ما نزودش قوي بس بيديها لون حلو، هي معلقة كده للسمكتين بتبقى حلوة قوي. وبعد كده هننزل عليها بالملك بقى بتاع الوصفة دي او السر في الوصفة دي، وهي معلقة المستردة، معلقة كبيرة كده من المستردة، لان المستردة بتدي طعم للسمك رهيب يا جماعة. لازم تجربوها ان شاء الله هتلاقوها يعني اتنقلت معاكم نقلة تانية. وبعد كده عايزه اقول لكم ان يعني العريس والعروسه كانوا معجبين، اكتر حاجه معجبين بيها، هو طبعا معجبين بالاكل كله يعني، بس اكتر حاجه كانوا معجبين بيها واللي وصلني يعني ان هو كان السمك السنجري، وده طبعا زي ما قلت لكم السر في معلقه المستردة دي. خلاص كده كده بقى جاهز، بقت جاهزه عندي الحشوه بتاعتي كده. وبعدين نجيب بقى السمكه بتاعتي بقى اللي احنا فاتحينها دي كده، ونبدأ بقى ان احنا الاول بس هنحط على الحشوة زي ما قلت لكم بس شوية من الزيت، طبعا احنا كنا ناسيين الزيت، نحط شوية من الزيت كده. وطبعا لو زيت زيتون برضو بيبقى حلو جدا، بس انا حاطه زيت عادي، بس لو زيت زيتون برضو ممكن نحط زيت زيتون بيبقى حلو. ناخد بقى السمكة بالشكل ده كده، ونبتدي ان احنا بقى ناخد الحشوة اللي احنا عاملينها دي وننزل بقى عليها بقى ونغرقها بقى. يعني بصوا عايزاكم بقى ايه تتوصوا كده بالحشوه، يعني تحطوا بقى الحشوه من يعني تحاولوا ان انتوا تغرقوها كده بالحشوه دي. خلاص مش هنحط بقى اي اضافات تانية، خلاص كده اللي هتتبل بقى بالتتبيله الخطيره دي. وبعد كده بقى طبعا احنا حاطين شويه من التتبيله دي تحت، فعشان برضو ايه تاخد بقى من تحت ومن فوق بنفس الطعم يعني. ناخدها بقى كده وكده بقت جاهزة عندي. بس هنعمل ايه بقى، هنحط بقى عليها بس شرايح من الليمون، نزينها كده بشرايح من الليمون بالشكل ده كده. وناخدها بقى، طبعا انا مشغله الفرن من تحت ومن فوق، السمك مش بياخد تسويه يا جماعه كتير عشان ما ينشفش معاكم ويفضل كده محتفظ بالطراوه بتاعته يبقى طعمه حلو. فبنشغل من تحت ومن فوق، وبعد كده ندخل بقى السمكه على الرف اللي في النص كده، او يعني تحت شويه. وبعد كده لحد ما يبدأ ياخد اللون معايا، او ممكن مثلا انتوا تحطوه 10 دقايق تحت
كده بقت جاهزه عندي، حطيتها في صاج، وبعدين هدخلها بقى الفرن. نحطه زي ما قلت ممكن نحطه تحت لحد ما يستوي، وبعد كده نشغل الشوايه في اخر دقيقتين. ما بياخدش معاكم 20 دقيقه كده بالظبط، او نص ساعه، اقل من نص ساعه طبعا. حطيته بقى في الفرن، وتعالوا بقى نعمل شويه رز صياديه زي ما قال الكتاب. هنجيب بقى شوية من الزيت، وطبعا لازم بنحط زيت على سمنة على زبدة، يعني اي بقى حاجة عندكم، بس الاساسي شوية الزيت، لان الزيت هو اللي بيفرفر طبعا الرز. وهقول لكم برضو على طريقة الرز الصيادية اللي هو بتاع المطاعم كده، وازاي بيطلع معاكم فيه سن التسكيرة كده وطعمه حلو، هقول لكم على السر برضو واحنا شغالين. المهم هناخد بقى بصلتين 3 4 كده على حسب طبعا بقى كمية الرز بتاعك. بس اهم حاجه طبعا نزود كميه بصل، لان الرز الصياديه بيبقى محتاج بصل كتير. يعني بقى لو مثلا كيلو من الرز كده، حطي معاه كده 3 4 بصلات. خلاص، نقلبهم بقى على النار لحد ما ياخدوا اللون. شايفين اللون بقى اللي هو يعني ايه، هو يعني مش محروق، بس اللي هو البني اللي داخل على الحرقان شويه. خلاص بالشكل ده، شايفين؟ ولسه برضه يعني ممكن يستنى سنه كمان، بس ناخد بالنا لان هو بين ان هو يبقى محروق وبين ان هو يمرر معاكو يعني شعره. يعني لازم يبقى اللي هو البني الغامق ده شويه بس، طبعا ناخد بالنا عشان ما يتحرقش. نحط معاهم بقى عود بقى من القرفه الخشب، هي دي بقى السر في الوصفه. نص معلقه صغيره من الكمون بس بقى على يعني خلاص. واحنا بقى هنحط الطماطم ننزل قبلها بشويه من الكمون، وننزل بقى بجزرايه مبشوره وطماطمايه مبشوره. نقلب بقى. شايفين لون البصل بدأ ان هو ياخد اللون الغامق خالص، ده اللي بيدي اللون بقى المحروق كده، البني الفاتح ده مع الرز بيديله اللون بقى، اللون الجميل اللي انتوا بتشوفوه ده. وبعد كده بقى ننزل عليهم بالميه. في ناس بتحب تحط معاهم معلقه صلصه، بس انا مش بحب احط صلصه بصراحه، كده بكتفي بكده يعني. ننزل بقى بالميه بتاعتي ونسيبهم بقى يغلوا شويه. طبعا مش هننسى بقى ان احنا نحط بقى الملح بتاعنا، ونسيبهم بقى على النار يغلوا لحد ما يبدا يغلي شويه. نزود كميه الميه شويه على قد الرز، لكل كوبايه رز طبعا زي ما انتوا عارفين. يعني انا بحب احط كوبايه وربع كده، اللي حاجه بسيطه من الميه. خلاص بسيبهم بقى يغلوا، نحط كوبايه وربع ونسيبهم بقى يغلوا شويه. اهم حاجه يغلي علشان ناخد اللون اللي انتوا شفتوه. خلاص بعد ما غلي بقى شويه، غسله بقى الرز بتاعي وهحطه بقى، رز مصري عادي، نحطه بقى على الميه بتاعتي بالشكل ده، ونسيبه بقى على النار. اهم حاجه طبعا نحطه على نار عاليه كده شويه، متوسطه يعني مش عاليه قوي. ونسيبه بقى يغلي شويه. اول ما هيبدا ان هو يتشرب الميه بتاعته وتبدا تقل بالشكل ده، بصوا بدا ان هو يتشرب شويه. لا لسه هنسيبه شويه كمان، يعني مش هنهدي النار دلوقتي، لا هسيب النار عاليه شويه كمان لحد ما نوصل بقى ان هو يبقى خلاص اتشرب بقى يعني خالص. يعني بصوا بدأ ان هو يتشرب خالص. هبتدي بان انا اهدي النار بقى خالص. اول ما السوائل دي تبدأ تقل، نهدي بقى كده خلاص. ممكن نهدي النار شويه، نهدي بقى النار ونسيبه بقى، ما نشيلش الغطا خالص كده. هسيبه بقى يستوي. وتعالوا بقى نروح نعمل السمك المقلي. انا عندي بقى السمك بتاعي برضو نفس القصه. جبته وغسلته وحطيت عليه الملح وحطيت عليه الليمون وسبته شويه، وبعد كده شطفته. وهنيجي بقى قبل ما نقليه، بحب احط برضو عليه شويه من الملح قبل ما اقليه عشان ما يبقاش عادب، وانزل عليه بعصير ليمون وانا هقليه بقى خلاص. يعني بصوا واحنا هنقليه نحط بقى عليه عصير ليمون كويس جدا من بره ومن جوه كده لحد ما يبقى كله كده نغرقه بالليمون. وبعد كده بقى تعالوا بقى طبعا بس الاول نغلف كل حاجه بالليمون بالشكل ده كده. طبعا ده كان بطروخ بقى، كان من السمك البوري. المهم هو ده اللي يعني ايه طلع، لان هو بيفتح السمك التاني طبعا باظ. المهم بقى عندي بقى الخلطه اللي احنا كنا عاملينها قبل كده، اللي هي توم وشطه وكمون وكزبره وهريسه شطه طبعا وملح، وبنحطهم بقى في الكبه كده. ودي بقى بشيلها في برطمان في التلاجة، بتنفع بقى في اي حاجه، بتنجان، سمك مقلي، اي حاجه بتبقى حلوه جدا. نبتدي ان احنا بقى ناخد منها كده ونبدا ان احنا نحشي السمك بتاعي من بره ومن جوه كده، واتبله بقى بالتتبيله دي كده لحد ما كل حته كده وكل جزء من السمك هيوصل له التتبيله الجميله دي. خلاص نسيب بقى السمك ده. انا بحب بقى ان انا اسيب السمك المقلي ده في التتبيله دي يعني 10 دقايق كده ولا حاجه قبل ما نقليه على طول. ليه؟ لان بيخلي طعم السمك حلو، يعني بيديها طعم حلو. بعد كده بقى، بعد ما عملت بقى السمك بتاعي كده بالشكل ده، ناخد بالنا بس من عشان ما يبقاش حادق معانا قوي. اتبله بقى وسبته كده 5 دقايق. وبعد كده بعد ما سبته بقى 5 دقايق على جنب، تعالوا بقى نجيب شويه من الدقيق. هنجيب بقى الدقيق بتاعنا. طبعا الدقيق هنحط عليه بس معلقه من النشا. ماشي خلاص. هنجيب بس شويه دقيق نحط عليه معلقتين كده من النشا عشان طبعا يبقى مقرمش، ومش هنحط حاجه اكتر من كده.
وبعد كده ناخد السمكة بتاعتي بقى من تحت وفوق كده، نبلها بس بالتتبيلة اللي نزلت مننا، وننزل بقى على الدقيق على طول. وبعد ما نزلنا على الدقيق بقى، في ناس بتحب تحط في مية متلجة عشان طبعا تنزل بواقي الدقيق، وفي نفس الوقت بتخلي السمكة مقرمشة. بس انا بصراحة اكتفيت ان انا بس انفضها كده، مش هحطها في مية ولا حاجة، ننفضها بس من الدقيقة الزيادة وخلاص. وننزل بقى في زيت، طبعا اهم حاجة الزيت بتاعي يبقى سخن، وما بيبقاش طبعا اللي هو السخن قوي. يعني بناخد بقى السمكية وننزل كده، انا حسيت ان هو لسه بارد شوية، سيبته بس لحد ما يسخن. وبعد كده نزلت بقى بالسمكية بتاعتي، او يبقى يعني اللي هو مش سخن قوي ولا هو بارد يعني. وبعد كده بقى بعد ما بيبدأ يغلي معايا، بتبدأ السمكية كده تحسوا ان النار عالت معاكم، لان ده طبعا سمك كبير. هنبدأ ان احنا نهدي النار شوية، اهم حاجة بقى ان احنا نهدي النار، منهديهاش قوي، نهديها شوية، ما تبقاش هادية قوي يعني. وفي نفس الوقت عشان يقرمش معاكم، وفي نفس الوقت ان هو يستوي، يعني ما ينفعش انتوا تعلوا النار طبعا. طبعا هو بيستوي بقى، شايفين الرز بقى، بصوا الرز بقى مفرفر واستوى معايا وبقى زي الفل، واخد اللون الجميل اللي انتوا شايفينه ده. هنغطيه بقى ونسيبه برضو لحد بقى ايه ما نيجي نقدم على طول. والسمك بقى عندي اهوت بدأ ان هو يتحمر معايا. نبدأ ان احنا نقلب على الجنب التاني، وانا طبعا مهدية النار زي ما قلت لكم، بدأ بقى النار كده مهديها شوية، فنبدأ بقى ان احنا اول ما ياخد اللون نقلبه على الجنب التاني. وده بقى السنجاري ما شاء الله، بصوا طلع بقى من الفرن اخد اللون الجميل. تعالوا بقى هنبدأ بقى ان احنا نقفل بقى الاطباق بتاعتنا والوجبات دي، او العشاء ده بقى نحطه بقى في اطباق كده. جبت الاطباق الفل دي، ونحط كل سمكية كده مع بعض. انا عايزة بقى الاكل يروح لهم سخن، فبقى ابتديت ان انا كل حاجة اعملها يعني اول باول كده، واغلفها. يعني كل حاجة بقيت اطلعها واغلفها على طول، عشان طبعا الاكل يفضل سخن طبعا، ويروح لهم بألف هنا وشفا طبعا وهو سخن. ابتديت ان انا اجيب بقى السمكية دي. على فكرة ممكن ان احنا نزين وشها بشوية برضو خضرة ولا حاجة، بس انا بصراحة نسيت، فيعني مش مشكلة. بس هو كان شكله طبعا ما شاء الله، يعني بيتكلم عن نفسه شكله، وطعمه طبعا كان تحفة. المهم ابتديت ان انا اجيب برضو ورق زبدة. دايما مش بحب ان انا احط الفويل على طول، بحب ان انا احط ورق زبدة، وبعد كده نقفل بقى بالفويل بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. بقى كده نقفل بقى كويس جدا عشان طبعا الاكل يفضل سخن. قفلت بقى بالفويل بتاعي اهو. نشوف هوريكم دلوقتي كل بقى الحاجات اللي احنا عاملينها هنقفلها بالشكل الجميل اللي انتوا شايفينه ده. طبعا ده يا جماعة يعني لو حد بقى حابب يعمل مشروع، فالحاجات الصغيرة دي ممكن تفيده كتير. يعني انا عاملة الفيديو كامل، لان الحاجات الصغيرة دي لو الناس عاملة مشروع بيفيدوا كتير يعني في الحاجات دي. وعايزة اقول لكم كمان ان انتوا ممكن تلفوا، بعد ما تلفوا الفويل بيلفوه في ستريتش، عشان الفويل بيتقطع بسرعة بس الاسترتش ما بيتقطعش. وبرده شوربة السي فود دي ابتديت ان انا احطها في علب، من العلب اللي هي بتاعه الكشري دي، عشان طبعا بتبقى يعني ايه بقى ما تدلقش مننا او كده، او بقيت مش عارفه احطها فين. فهي العلب دي كانت اختيار سليم يعني. وابتديت ان انا احط بقى كل الكلام ده كده مع بعض، ونحط بقى شويه الشوربه. وبعد كده هنحط بقى طبعا الكابوريايه ديت اللي احنا كنا سلقينها مع الجمبري، نحطها برضو فوق كده على الوش، ونقفل بقى العلبه بتاعتي. وبرضو العلبه دي بقى هنقفلها برضو بورق الفويل ماشي. بس انا بقى ايه قلت برضو، يعني برضو معلومة كده، زي ما قلت لكم ان احنا لما بنقفل بالاسترتش برضو بيحافظ على الحاجة، لان زي ما قلت لكم ورق الفويل ممكن يتقطع. فانا بقى قفلتها بالفويل الاول كده عشان تفضل سخنة وتحتفظ بسخونيتها، وفي نفس الوقت بقى نقفلها بالاسترتش عشان ما يتقطعش معانا الفويل، والحاجة تتدلق مننا وتتبهدل، والحاجة طبعا عايزينها توصل بسلام. نقفلها بقى بالشكل ده كده، بقت جاهزة عندي. يبقى وتالت حاجة بقى السمك بقى المقلي. ابتديت ان انا اجيب الطبق اللي هي الالومنيا دي برضو، بتبقى حلوة جدا، وبتحافظ برضو على درجة الحرارة. يعني لو انتوا عندكم مشروع برضو، دي بتبقى حلوة جدا. ونقفل بقى، وبعد كده نحط بقى السمك المقلي بتاعنا وهو سخن طبعا لسه طالع بقى من الزيت، يا دوب بس بحطه في مصفى كده، او احطه في على مناديل المطبخ، وبعدين لحد ما يصفي الزيت بتاعه، وننزل بيه بقى في الطبق. ونبتدي ان احنا برضو ورق زبدة مع ورق فويل، نفس بقى الكلام اللي بنعمله كل مرة، ونقفله كويس جدا. بس طبعا اكيد السمك بقى بالتقفيله دي هيكون بقى طري معاهم، مش هيفضل مقرمش يعني، لان السمك لما بيتقفل كده لازم هيطرى، دي حاجه طبيعيه حتى لو هو طالع مقرمش معاكي. وبعد كده بقى جبنا شويه الرز الصياديه بقى، ونحطه برضو في طبق برضو. بصوا بقى لون الرز يا جماعه وريحته وطعمه خطير بجد.
طعمه حلو جدا. وعايزه اقول لكم ان البصل لما بيبقى كتير وكمان الجزر بيديله تسكيره حلوه جدا. وجبنا بقى الغطا بتاع الطبق ده، بس بنخليه على الناحيه اللي هي الالومنيوم، ونقفل برضو بورق الومنيوم. كده الاوردر بقى خلص. بس طبعا ما نسيتش بقى اعمل لهم طبق سلطه وطبق سلطه طحينه كده، وروقت عليهم الدنيا يعني. وبالهنا والشفا. وكده الاوردر وصل بسلام وبألف هنا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.